هدف ضد مرمى اللي هو حديد بعد ما منح الكره بالخطا او بالصدري للمهاجم. هنا الاعاده وهنا الاحتكاك، وهنا حكم المباراه لم يتردد في الاعلان عن ركله جزاء. القاسم ريان مدافع الشبيب الذي تسبب، سنتحدث عنه، هو موالي حمزة البديل. قاسم ريان وحديد، قاسم وحديد، قاسم ريان وحديد، من يتمكن، ريان أم حديد؟ عدل قاسم النتيجة لمصلحة فريقه بهذه الكيفية بتسديدة قوية تبعها حديد، ولكنها سكنت شباك الشبيب القبائلية. 2-2 في حدود الدقيقة 81.